السلام عليكم يا أصحابي، وأهلا بكم في قناة كتاكيت. في البداية يجب أن نعلم أن البحر مخلوق من مخلوقات الله، لا ينفع ولا يضر ولا يعطي ولا يمنع إلا بإذن الله. والآن لنبدأ الدرس. البحر الحزين. ذهبت الأسرة إلى شاطئ البحر فوجدوا ماء البحر بعيدا عن الشاطئ. سألت نورة البحر: لماذا تبتعد عنا؟ قال البحر: إنني حزين، فأنا أمنح الناس من خيراتي، ولكنهم يرمون النفايات في مياهي فأتلوث وتموت أسماكي. البحر الحزين. ذهبت الأسرة إلى شاطئ البحر فوجدوا ماء البحر بعيدا عن الشاطئ. سألت نورة البحر: لماذا تبتعد عنا؟ قال البحر: إنني حزين، فأنا أمنح الناس من خيراتي، ولكنهم يرمون النفايات